السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفتنا غتكون خفيفه ظريفه. يعني الفيديو تا هو غيكون خفيف ظريف. اليوم وصفتنا على مضاد السعال الطبيعي. اغلب الناس كيسولوني كنقولها لهم، ولكن كينساو مكون او جوج مكونات، فقلت الاحسن انني نعمل هذا الفيديو هذا باش نعطيهم الرابط ويبقى عندهم الرابط. فيما مثلا تلف لهم شي مكون او ينساو، فيرجعوا القناه ديالي ويتفرجوا فيه. المهم عندنا هو الانسان يستافد ويدير الحاجه اللي غتنفعو واللي ما غضرش ليه صحته. فراكم عارفين المضادات الحيويه شحال كنشريهم باثمنه غاليه باهظه، الا كان القليل قليل 90 درهم 80 درهم. فهذا مضاد سعال طبيعي اللي ممكن يستعملوه حتى الاطفال من سنه فما فوق. حيت الناس اللي كيسولوني واش ممكن يستعملوه ولدي عنده عامين او بنتي عندها 3 سنين، فمن سنه فما فوق ممكن يستعمل هذا مضاد السعال. قل من سنه ما يستعملوش. الوصفه ديالنا وهي رخيصه، ثمنها في متناول الجميع. كنا عندنا الثومه في الدار، كنا عندنا زيت الزيتون، كنا عندنا الزنجبيل. اللي غيضاف لينا الشريحه الا ما كانش عندنا في الدار ممكن ناخذوها، ما غناخذوش كميه كبيره، فهي غير كميه قليله، حيت كل مره غنصايبو جديد. نديرو كميه قليله من الشريحه باش كل مره نصايبو جديد، يكون عندنا دائما مصايب عندنا في الدار مصايب جديد. العسل اللي دائما كنقولها انا في كل الفيديوهات ديالي اللي كيكون مخدوم من الوصفات بالعسل. العسل مهم عندك، بامكانك تشري الدغموس، بامكانك تشري الزقوم، بامكانك تشري الزعتر وعليه. ما عندكش ممكن تشري عسل يكون ديال عسل حر. يكون ممكن اوكاليبتوس او ممكن ليمون او ممكن ديال الربيع، يعني عسل ديال النحله. حيت اغلب الناس كيسولوني واش ممكن نديرو مع العسل ديال اللي كيتخدم بالسكر. لا، حنا كنهضروا على العسل الحر شفاء للناس، كنهضروا على العسل اللي مذكور لنا في القران اللي ديال النحله. فالمهم على كل واحد وعلى ثمنه. وصفتنا كيف قلنا الشريحه، الثومه، ضريسات ديال الثومه، الزنجبيل طري، والعسل كيف قلنا، وزيت الزيتون. كناخذوا طبعا الشريحه كنغسلوها، كتغسل مزيان، تتنقى مزيان، وكنحيدوا ديك الرويس الفوقاني وكنحلوها من الوسط، حيت غنخشيو فيها هذوك الضريسات ديال الثومه. الزنجبيل طبعا غنحكوه وغنصايبوا هادشي، نوريكم كيفاش الطريقه. كيف شفتوا دابا الثومه حيدنا لها القشره ديالها، وهذا الشريحه حتى هي غسلناها مزيان وحاولنا. كاين اللي مثلا تقسم على جوج، كاين اللي ممكن تحلي الشريحه من الوسط، تحليها من الوسط على هي الشريحه كلها. فهذه حتى هي غنعمروها بديك الضريسات ديال الثومه. كل شريحه مثلا كانت شريحه كبيره والضريسات الثومه بحال دابا هادو ضريسات كبار، كل شريحه كدير فيها ضريس ديال الثومه. كانوا الثومه صغيورات، حيت كاين اللي مثلا كيمشي يشري الثومه ما تعرفيش، هكا كيجمع عليك وكيخشي ما كتعرفيش واش خديتي ضريسات كبار ولا صغار. فالمهم جبتيها للدار ولقيتيها ضريسات صغار، فممكن كل شريحه غديري فيها جوج ضريسات تخشيهم فيها لداخل. حنا المهم انها يتخشى في الشريحه، فغنخشي نصايبوا لي هاد الكميه اللي عندنا ديال الشريحه على حسب كل واحد شحال شرا. اللي شرا رابعه، اللي شرا نص كيلو ديال الشريحه. المهم انا نفضل ان نديروا الشريحه غير قليله، باش كل مره فيما تسالي تعاودوها عاوتاني. دائما يكون عندكم هاد الوصفه، تكون دائما عندكم جديده. هذا هو المهم عندي انايا. ماشي مهم تشريو كيلو شريحه وتخدموا كيلو، كيجي بزاف فغيبقى مده طويله. فهادو راه كيف قلنا غتستعملوها الدراري الصغار، يستعملوها حتى الكبار. هذا استعدادا لايام البرد، ملي كيبدا البرد، او شي واحد مثلا ضاربو البرد، فممكن تستعملوها ليه حتى هو. ماشي غير خاصني غير نستعد بها للبرد. فهذه حتى اللي شي واحد ضربو البرد، فبدل ما غيبقى يشري لي زونتيبيوتيك ويبقى يتقاتل مع الدوايات ومع الخسران في الفلوس، فممكن هاد الوصفه تصوب ليه وتستعمل ليه ويولي يستعملها كيف قلنا الكبار والصغار. حنا غنقول لكم الطريقه كيفاش، غبقاو معنا حتى الاخر ديال الفيديو باش نوريكم الطريقه كيفاش خاصك يعني تستعملها، لا بالنسبه للكبار ولا بالنسبه للصغار. غناخذوا كيف قلنا هاد كنعملوهم كيف قلنا في مثلا غنعملوهم في كسكاس، او مثلا اللي عنده مثلا لاباراي اللي كتبخر. مهم خاصنا نبخروهم، هذا هو المهم عندنا. يعني يا لاباراي يا كسكاس يا اي وسيله اللي غتستعمليها باش غتبخري هاد الشريحه اللي مغروس فيها ضريسات ديال الثومه. المهم غتخليوه كيتبخر. ما نقدرش نعطيكم الوقت بالضبط شحال مثلا، حيت كاين اللي كيقولك دير 10 دقائق او 20 دقيقه، او لا انت غتشوفي عينك ميزانك. ملي غتحلي عليه مثلا تقلبيه وكتلقاي تقيسي هذاك الضرس ديال الثومه يولي رطب. درس الثومه يولي رطب بحال الزبده، هذيك الساعه عارفي راه صافي، هذاك هو الاخر ديالو، صافي غطفي عليه وغتخليه.
غتخليه حتى ينشف مزيان. مهم كيف قلت لكم خاص الضرس ديال الثومه يكون ولا رطب كي الزبده، كيولي غير تقيسيه غير بايديك، شي غير ايديك الا قصتي بداك الضرس ديال الثومه ومشى لك مع ايديك. حيت كل واحد كيبقى يسولني حتى كاين اسئله علاش كنطول بزاف، كاين اسئله بزاف. فغير تقيسي بيديك تلقايه صافي رطاب صافي كطفي عليه. فالمهم ها الزنجبيل ديالنا حكيناه، غتوجدي واحد القرعه ديال الزاج، غتعملي فيها الشريحه، درنا فيها ديك الشريحه اللي فيها الرويصات الضريصات ديال الثومه، وكتوجدي هذيك القرعه الا كانت مغلوقه مزيانه. الا كنتي مثلا غتاخديها وغتخشيها مثلا في الثلاجه مزيانه، الا كنتي مديره كونتيتي كثيره، مالا كنتي مديره شي حاجه قليله راه غتخليها غير برا. وما تخافيش على حتى لا خليتيها برا راه ما تخسرش، حيت العسل اصلا هو ماده حافظه، يعني كيحفظ علاش حنا كنديروا مع الخلطات، حيت هو كيحفظ لنا هذوك العشوب وكيحفظ لنا كلشي. كنزيدوا عليها الزيت، كنزيدوا عليها العسل، وخاص الزيت يعمر تيغطي لنا هذوك الشريحه هذوك الضريصات ديال الثومه. خاصنا الزيت نعمرو هاد كيف كتشوفوا لتحت، راه لتحت راه كاين العسل، والفوق يعني عمر بالزيت تغطينا هذوك الشريحات. وكنخليو هذيك القرعه بحكاكينه. وكيفاش كنستعملوها بالنسبه مثلا وليدات الصغار، كناخذوا ملعقه صغيره كنعطيوها لهم من هاد المكون، تحاولوا هذيك القرعه توليو تخلطوها، يعني مثلا تقلبوها وترجعوها، حيت هذاك العسل غيبقى هو مترسب لتحت، فخصو يتخلط باش ملي كتاخذوا ديك المعلقه يكون مجموع فيها كل شيء. يعني بغينا ملي المعلقه تهز فيها الزويته وتهز فيها العسل. بالنسبه للاطفال كيف قلنا الطريقه اللي غتعطيو الاطفال من يعني كيف قلت لكم من سنه فما فوق، كتاخذوه كيف تخلطوه مزيان وتاخذوا ديك المعلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في الليل، يعني غير المعلقه ديال السائل. يعني هما ما غيقدروش الاطفال، بالنسبه للاطفال ما غيقدروش ياخذوا ديك هذيك الشريحه ياكلوها هي والثومه. هذه بالنسبه للاطفال غير هذاك السائل ياخذوا ملعقه صغيره في الصباح وملعقه بالليل ملي بغي ينعس. اما بالنسبه للكبار كياخذ ملعقه كبيره ديال داك السائل في الصباح وملعقه كبيره في ديك السائل في الليل، وياخذ معاه واحد الضرس ديال ماشي ضرس، واحد الشريحه. كيف قلت لكم ياخذ شريحه، يعني مع ديك الملعقه ملي ياخذها كبيره يعني ياخذها يشربها، وياخذ معها هذيك الشريحه اللي فيها الثومه حتى هي ينضغها وياكلها في الصباح، وحده في الصباح وحده بالليل. فهذه راه غتهنيهم ان شاء الله. ونتمنى لكم لجميع المسلمين الشفاء يا رب العالمين.